des diplômes comme ça, des diplômes là. On va mettre votre photo dessus. Je crois que le photographe vous a pris en photo, vous tous. Bien. D'accord. Et puis on pourra faire par la suite une petite tambour là. Donc on commence. Bismillah. Alors la première des choses, on va parler d'uriage. Je lis uriage. Uriage, c'est son eau thermale. L'eau thermale, l'uriage, c'est le petit molet. Comme dit non, molet uriage diable. C'est la même chose. C'est presque la même chose. Alors, uriage, المسائل اللي فيها مهمة هي أنها بوحدها تمكننا تكون دواء للواحد لأنها إلابيل كتحيد الحمورية كتهيدغاتي كتقاوم ضد المشاكل اللي تعداونا الشرفية المبكرة فيها كدير لنا انفيل من الفوق باش تبقى لنا البشره ديالنا رطبه هي بوحدها تيمكننا نكونسيديروها بانها بوحدها راه كتعطي لي في داكور جينا حنا ملي شفنا هاد مولاي الرياش ديالهم كتعطي هاد لي في قلنا راه تخلصوا منها بزاف ديال لي كريم شكون اللي يقول لي شنو هما لي كريم اللي عندنا ديفيرون كاع اللي عندنا في الرياش اي كريم اي سميه شنو عندنا باريدير ريمول Exactement, on a plusieurs, comme vous voyez ici, on a plus de 120 références. Alors 120 références, aujourd'hui, heureusement pour vous, et heureusement pour moi d'ailleurs, on ne va pas parler de d'autres références. Parce que tout simplement, هاد الفترة هذه هي الفترة ديال الشمس، كلشي لاحظ بأن الشمس حارة هاد الأيامات، سي لو برانتون إيتي، الشمس حارة وكنا كنبغيو ناخذوا اللويان كنا كنبغيو نشمشوا كنا تنقولوا حقا اون بيزوان لا فيتامين دي نمشيو نشمشوا شويه وهذا الوغ كو سي فري الشمس عندها منافع ولكن عندها اوسي اضرار دونك اليوم غادي نتطرقوا لواحد الموضوع مهم جدا اللي تيمسنا كاملين واللي تيهمكم نتوما بالضبط لانكم نتوما هما اول كونتاكت ديال ان كليون نورمال ما تيفهمش فهادشي لو بروميي كونتاكت ديالو هما نتوما منين تيجي لابارماسي تيشوفكم نتوما هو ما فاهمش شنو المشكل ديال الشمجوال دونك نتوما اللي عندكم نصيحه نتوما اللي غادي تفهموا في بزاف ديال المسائل اللي غنشوفوهم دابا توطالور الوغ لا بروتيكسيون سولير ديجا نفهموا بعدا شنو هي الشمس الشمس هي هاد لي غيون كلهم اللي تيبانوا لكم في الفوق كاين لي غيون كوسميك لي غيون غاما لي غيون اكس لي غيون يو في سي الوغ هاد لي غيون الاولين اللي شفناهم heureusement que ما تيوصلوش لينا parce que ce sont des rayons qui daront énormément l'être humain, qui sont au bout carrément. هما محبوسين بالغلاف الجوي heureusement pour nous. ثاني حاجة كاين الأشعة الفوق بنفسجية B و A, les ultraviolets B et les ultraviolets A. هادو تيوصلوا للêtre humain. عندهم منافع كم عندهم أضرار والأضرار ديالهم أكثر من المنافع ديالهم. On verra par la suite شنو هما. هاد les UV و les UVB كما كتشوفوا شوية تيبقى محبوس لي نياج وشويه تيوصل heureusement d'ailleurs pour كانوا يوصلوا كلهم كون راه حنا عامرين بهذوك المشاكل alors il y a aussi la lumière visible les infrarouges et les radios la visible هي اللي كتشوفوا داك الضوء اللي كيكون في النهار ملي كتشوفوا الصباح كتشوفوا الضوء هذاك الضوء هو لا lumière visible باش تيطلح سكون ابل لا فوتوسينثيز تيطلح باش تيكبر لنا باغ اكزومبل الخضره تيكبر لنا لي بلونط اي تو هذه هي لا لوميير فيزيبل اش كتطلع لي زانفراروج هو داك الحراره اللي كنحسوا بها ملي كتكون الشمس الا لاحظتيو ملي تكون بعض المرات الشمس كتكون انت في الظل وكتحسي بالحراره سي دو او زانفراروج با فورسيمون لي زولترافيولي سي بلوتو لي زانفراروج هما اللي تعطيونا داك الضغط اللي كنحسوا به دي فوا اي بي لا راديو الوغ شنو هما لي فاكتور اللي تيزيدوا من الحده الخطوره ديال هاد لي ريونمون اللي تيجيونا اولا نظركم شنو هي لا سيزون اللي تيكون فيها الاشعه الشمس اكثر خطوره الصيف عارفين علاش تو سامبلومون باسكو الارض كتجي مقاده مع لو سولير منو ديريكتومون دونك الصيف هو اخطر سيزون كاينه اللي الواحد يتعرض لها الاشعه الشمس ثاني حاجه لور شنو هي في نظركم لور اللي فيها الاشعه الاكثر خطوره Il y a un intervalle, c'est exactement comme 16 heures. Exactement, c'est entre 11h et 16h. Exactement, c'est un intervalle en fait. Mais c'est entre 11h et 16h que les rayons deviennent très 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 dangereux. Alors, كاين عاوتاني
figurez-vous que les nuages كنكونوا بعض المرات خارجين وتنقولوا حقا ما عندناش اليوم ليكرون كاين سحاب غلط لان السحاب ملي تيكون بيض راه بحال ما كاين والو راه تيخلي كلشي يدوز كاع الاشعه كدوز والسحاب ملي تيكون بحال هو اللي ما تيخليش الاشعه كدوز تما فين تقدروا تقولوا مع راسكم راه ما كاينش بزاف ديال الاشعه داكور قولوا عليها ملي تيكون السحاب بيض راه كلشي تيدوز لينا اون دوا سو بروتيجي ا 100%. ملي تيكون السحاب كحل داك الساعات شي تنقص لا دونسيتي وما كتنقصش بزاف كتنقص كو دو 20 ا 30%. الوغ هذه اول حاجه. ثاني حاجه كل ما طلعنا في الجبل راكم عارفينها هذه كل ما قربنا شويه من الشمس كوموندي اون بارونتيز كل ما زادت 4% الحده ديال الاشعه اللي كنتعرضوا لها تزداد 4%. كل 400 متر كتزاد 4%. يعني ملي كنوصلوا للطوفان وبوفي ايماجيني شحال تتوصل. الوغ يا وسطي واحد المبدا خاطئ جدا هو اننا ملي كنكونوا فوق الرمله راه ما كتقيسناش الشمس بحال اللي كنكونوا في الماء. في الماء خطر با دو تو بالعكس ملي كتكون فوق الرمله الانعكاس ديال الشمس على الرمله لوجهك ولا ذاتك اخطر من الانعكاس ديال الشمس على الماء وعلى وجهك وعلى ذاتك. داكور داكشي علاش تنقولوا ديروا الفوطه حاولوا تمشيو تحت الباراتول لان الانعكاسات كاينه وعاد ديروا لا كريم من الفوق. لا كريم غير سي ان بلوس كاين حوايج اخرين il faut les respecter on verra tout à l'heure شنو هما. الحده الخطوره في الصابل اكثر من حده الخطوره في الماء والحده الخطوره في الثلج اكثر من هادشي كامل 80% كتزاد الثلج 80%. يعني الا كان جايك غميه بحال دابا 5 سنين بحال دابا جايك الاشعه غادي تزاد لك 80% منها. ودير ا كيل بوان لا نيج زعما كتعاون على ان كتساهم على ان الاشعه تكون خطيره اكثر. بحال المرايه اكزاكتومون بحال المرايه تبارك الله عليك وقيلا كنتي معايا في لا فورماسيون. الوغ شنو هما لي زيفي ديال هاد الاشعه فوق بنفسجيه؟ قلنا لكم قبيله كاين الاشعه فوق بنفسجيه ا والاشعه فوق بنفسجيه بي. نشوفوا كل وحده فيهم. الاشعه فوق بنفسجيه بي معروفه كدير الحميران هي باش تنضو ملي كنشمشو كنحمارو سي اكوز دي زو في بي. كاين واحد المشكل اخر علاش ملي كنكونوا صغار تيبقاو يقولوا لنا والدينا ما تبقاوش تشوفوا في الشمس تو سامبلومون باسكو الشمس كدير جلاله لا كاتاراكت. ملي كنبقاو نشوفوا فيها بزاف هي كابابل دو فير لا كاتاراكت كاريمون اكوز دو كوا اكوز دي زو في بي. كاين عاوتاني حاجه اخرى لي زو في ا. Les UVA شنو تدير؟ تدير لنا سكون ابل لو ا دو سوار ولا لو فينومين دو ميروسكي في لو لونغاج سيانتيفيك. لو ا دو سوار سي كوا؟ الا لاحظتوا بعض المرات ملي كتشمشوا كتمشيو للدار كتلاحظوا انكم وليتوا بحال شويه غريز ولا غري واحد لا كولور غريز كتولي عندكم متكونه. هذاك سي اكوز دي UVA. يعني كون كان درتي ليكرون ما غيجيكش هذا المشكل تو سامبلومون. مشكل اخر ديال لي UVA سي لو فييسمون بريماتوري الشيخوخه المبكره. يلا حتى كاع العيالات اللي تيتشمشوا ولا الرجال اللي تيتشمشوا بزاف تيشوفوا بكري تو سامبلومون باسكو تيتعرضوا لاشعه الشمس بزاف لي زو بيان بالضبط. داكور كاين عاوتاني لا بيس دو ديفونس ايمونيتير تو سامبلومون شنو تيوقع الناس اللي تيتعرضوا لي زو بيان ما تبقاش عندهم مناعه مزيانه. اي كون جو دي مناعه ماشي مناعه للامراض مناعه حتى الا تعرضوا لاشعه الشمس وقع لهم شي مشكل بحال دابا شي خاله وقع فيها شي مشكل بحال دابا كان عنده خراب على اشعه الشمس ملي كيوقع لها مشكل نورمالمون لو كور ديالنا تيقدر يصوب داك المشكل. الا بقيتي تتعرض بزاف لو كور تيعيا تيبقاش يصوب داك المشكل. هي باش تيوقع لنا كون ابل لي كونسيكونس. هنا عطيتكم كوم اكزومبل لي ميلانوم. لي ميلانوم اللي هو ادوات اون با. Les mélanomes, c'est vrai que ce sont les cancers les peu, comme je dis peu, يعني أقل تردد ولا peu fréquents. ولكن ce sont les plus graves. علاش؟ tout simplement parce que هاد الناس اللي فيهم لي ميلانوم فوقاش تكتشفوا بانهم عندهم فيهم ميلانوم؟ ماشي في النهار اللي تيكون وقع لهم ولاحظوا بانه ولا عندهم كونسير حتى تنتشر الكونسير والله يستر تيمشي للدماغ تيمشي لي بومون تيمشي للامعاء عاد تيجيو يكونسلتيو ما كيكونوش خبارهم بان هذاك راه فيه الميلانوم تيتبحالهم غير خالد الدين. الوغ خالد الدين دايوغ اللي عنده شي خالد الدين داير بها البال ملي يكون كيتشمش كيفاش يرد البال يحاول يشوف واش كتبدل بحال دابا في الشكل ديالها واش باغ اكزومبل عندها جهه معوجه من هنا وجهه معوجه من هنا ما كاينش تماثل واش باغ اكزومبل بدات تكبر واش باغ اكزومبل اللون ديالها بدا تيتبدل كانت بحال دابا مفتوحه ولات مغلوقه ولا فيها
فيها بلاصه مفتوحه وبلاصه مغلوقه. فهمتي هادشي ما تنقولوش لكم باش غدا تمشيو عند الديرماتولوج يكتب لكم الوسواس، هادشي تنقول لكم باش تكونوا واعيين نتوما وتوعيو الناس اللي يجيو عندكم. داكور. Alors, savez-vous que la fréquence des cancers, tellement ils sont fréquents, qu'un cancer sur 3 c'est un cancer de la peau. شوفوا شحال ils sont fréquents. يعني كاع دوك لي كونسير اللي تنسجلوهم في الناسيونال كامل، لي كونسير ديال الراس، لي كونسير ديال الرجلين، لي كونسير ديال اليدين، un cancer sur 3 c'est un cancer de la peau. شوفوا شحال c'est fréquent. Ça veut dire qu'il y a un problème. Ça veut dire que الناس ماشي واعيين. Et sachez que هاد لي كونسير اللي تيكونوا 80% لي كونسير اللي تنكتشفوهم تيكونوا كيقولوا لنا بان الصغار ديالهم كانوا كيتعرضوا بزاف لاشعه الشمس. يعني بحال من 18 سنه حنا ما كنكونوش واعيين، كنكونوا تنبقاو نتعرضوا لاشعه الشمس، نبقاو نتشمشوا عاجبنا حالنا، كناخذوا اللوين، ولكن اون سو رون با كونط باننا ملي غادي نوصلوا بحال دابا 30 عام ولا 40 عام عاد غيبداو يبانوا فينا داك لي بروبليم اللي جمعناهم ملي كنا قل من 18 عام. يعني الحمايه فوقاش خصها تكون بالضبط بزاف من الصغر، والتوعيه فوقاش خصها تكون من الصغر. وشنو الدور ديالكم نتوما؟ هو التوعيه جوستومون ديال هاد الامهات اللي تيعرضوا الاطفال ديالهم تدي مع البحر جراه، هي تحت راسو هو تيلعب تحت فوق الرمله. هادشي كتشوفوا كل نهار، جو سوي سيغ اي سيرتان. هذا هو الدور ديالكم. داكشي شفت لكم قبيله بانكم نتوما اللي غتقدروا تبدلوا كلشي. هاد لا فريكونس ديال لي كونسير اللي كاينه في المغرب، هاد لا فريكونس ديال لي كونسير اللي كاينه موجوده في العالم، نتوما اللي عندكم الدور ديال لو كونسير. منين تجي عندكم شي مرا، منين يجي عندكم شي راجل، منين يجي عندكم حتى شي ادوليسون توعيوه، قولوا له الوان من الاخضر، هاش تيدير وهاش تيدير. الا كنتي دابا ما فيك والو غادي با دير في الكبر ديالك ما يوقع لك والو. الحمايه تبدا من دابا من الصغر. داكور؟ واش داكور؟ الوغ لا فوتو بروتيكسيون كيفاش نديرو باش نحميو راسنا من هاد المشاكل كلها؟ هوغوزمون ناتوريلمون الله سبحانه وتعالى عطينا شي حوايج تحمينا منهم من هاد المشاكل. واخا هاد المسائل ما كافياش ولكن كاينه بعدا كتحمينا شويه. شنو هما هاد المسائل اللي كتحمينا؟ كاين مسائل طبيعيه هي اللي عطاهم من الله سبحانه وتعالى، ومسائل اللي ارتيفيسيال غير طبيعيه ولا اصطناعيه. هاد الاصطناعيه هي اللي كنزيدوها حنا من عندنا، سواء الحوايج سواء لي خام سواء هذا. نشوفوا بعدا المسائل اللي عطاهم من الله. برومييرمون لابو ديالنا، ديك لاكوش الفوقاني ديالنا في لابو ديالنا راها حمايه ضد الشمس. فيغوريفو كو لاكوش كورني اش تيوقع ملي تنتعرضوا للشمس؟ عندنا واحد الميكانيزم اوتوماتيك، غير تنتعرضوا للشمس تتغلاض لينا داك لاكوش كورني، تتغلاض وكتعطينا واحد الحمايه ضد الشمس. كتبقى ملي تيجيو لي زو في لي زو في بحال اللي تيمتصوها، تيمتصوا داك لي زو في ولي زو في دونك تينقصوا من الخطوره ديالهم شويه. سي فري كو سي با سوفيزون مي سي ديجا با مال. سا سي ان. دوزيامون لو سيستيم بيغمونتير اللي هو لا ميلانين. لا ميلانين هي داك الماده اللي كتعطينا اللون، كل واحد فينا عنده لون. اي ساشي كو بيرسون اللي عندها اون كولور نوار elle est 30 fois plus protégée qu'une personne qui a une couleur blanche. D'accord? La mélanine qui est une personne de couleur noire, c'est une personne qui a une couleur blanche. ثالث حاجة l'ADN. Bon, l'ADN c'est واحد المادة كتكون عندنا في الخلايا ديالنا، كل واحد عنده. هاد l'ADN هادي ملي كتعرضوا لأشعة الشمس كتتكسر. هوغوزمون ملي كتكسر كتعاود ثاني تقاد، ولكن افورس كو كتكسر تقاد وتكسر وتقاد وتكسر وتقاد، واحد النهار تتعيا. ملي كتعيا شنو تتعطينا؟ افوتخ افي شنو تتعطينا؟ لي كونسير. ملي كتبقى تتعيا ما كتلقاش كيفاش تقاد راسها كتعطينا لو كونسير. سي كوم سا كون ان كونسير. سا كوز دو لا دي ان اللي كتبقى كتهرس وتعاودي تقاد وتهرس وتقاد واحد الوقيته كنكونوا تعرضنا بزاف للشمس، كنكونوا كنخدموا على راسنا et au catalogue le cancer cutané. Et puis il y a aussi les cheveux ديالنا، les poils ديالنا، حتى هما وسيله من وسائل الحمايه ضد الاشعه ديال الشمس. هادو كلهم وسائل طبيعيه عندنا كاملين كلنا، ابار اللي ما عندوش شعر. الوغ دابا ندوزو لا فوتو بروتيكسيون ارتيفيسيال. لا فوتو بروتيكسيون ارتيفيسيال هي دابا حنا كنعطيوها. باغ اكزومبل كون فو فوايي ايسي لي فيتمون. لي فيتمون ملي كنجيو نلبسو حوايج راه كنحميو راسنا من اشعه الشمس، وماشي اي حوايج. باغ اكزومبل الجين راه تيحمي 100% من الاشعه ديال الشمس، واخا تيسخننا معنا ما نديرو، ولكن تيحمي 100% من الاشعه ديال الشمس. باغ اكزومبل عاوتاني
الا لبستيو حوايج ناشفين ماشي بحال لبستيو حوايج لاذقين، حوايج لاذقين تيجبدوا داك لي زو فير. عاوتاني لا كولور فونسي، حنا عاوتاني نبدا غلط تنقولوا حقا الا لبست الابيض راه كاينه وقايه من اشعه الشمس. لو كونتخير ملي كتلبس شي حاجه فونسي راه هي فين كتقي نفسك من الاشعه ديال الشمس. لا كولور كلير بالعكس كتسمح ليها باش تدخل وتمشي لك اللحم ديالك. داكور؟ ولكن البيبي علاش كتحسوا اكثر بالسخونيه الا كنا لابسين c'est les infrarouges, c'est pas les UV à les UV, mais les infrarouges ما تيديروا والو. les infrarouges ما تيديروا والو. واخا تحسي براسك فيك سخونيه هذوك غير les infrarouges، اي مشكل. ما تيديروا لك حتى حاجه، دوك غير تعطوك لا سونساسيون ديال لي شوك. مي لي غراف اللي هو لي UV او لي UVB هما اللي تيدخلوا الا درتي لهم شي حاجه مفتوحه، وملي تيدخلوا راه كيكون شنو هما المشاكل اللي تيديروا. Vieillissement, cancer cutané, alors pour les enfants surtout, je parle aussi des adultes, mais pour les enfants surtout, les chapeaux, ça y est, c'est une façon باش نحميو راسنا من اشعه الشمس. ماشي لا كاسكيت، جو بارل دي شابو اللي تيكونوا مدورين على راس كامل باش يحميو حتى الودنين، باسكو كانوا تيجيونا دي كونسير كوتاني في الودنين، تو سامبلومون باسكو تيلبسوا دي كاسكيت ويتعرضوا للشمس. الوغ كو لا كاسكيت ما كتحميش ودنيك، خاص تكون لا كاسكيت لو شابو تيحمي راس كامل. كاين لي لونيت باش ما يوقعش المشكل ديال لا كاتاراكت اللي قلت لكم tout à l'heure. Voilà, donc on passe d'abord عاوتاني le moyen de protection artificielle, voilà, les crèmes. Les crèmes que vous trouvez sur les marchés, elles ont deux types de باش تكونوا فاهمين هاد المره ملي نشوفوا لي كريم سولير تكونوا عارفين شنو هادي وشنو هادي. Je vais parler en général, je vais pas citer de nom. كاين جوج المسائل. كاين soit des crèmes sauvées comme vous voyez des filtres chimiques. يعني مواد كيميائيه جمعناهم مع بعضياتهم وعطاونا كريم سولير ضد الاشعه ديال الشمس. وكاين دي كريم اللي مصايبين دي زيكرون نيميرو، يعني شدينا مواد طبيعيه وجمعناهم ما بيناتهم وعطينا كريم سولير. جوجهم سون تري افيكاس، هادي تري افيكاس وهادي تري افيكاس. لا ديفيرونس بيناتهم هي ان هادي كتخلي شويه ديال الابيضيه الا لاحظتي في لي زيكرون نيميرو. انا نستفيد لكم بعدا شنو هو كيفاش الميكانيزم ديالهم. Alors le mécanisme ديالهم les filtres chimiques نفترضوا على ان لو فيلتر شيميك لا كريم هي هذاك الدواره اللي كتبان لكم تما. ملي كتجي الاشعه ديال الشمس كتضرب عليها اش تدير داك لا كريم اللي هو مصيبه من المواد الكيميائيه، كتمص هذوك الاشعه كتمصهم وكتحولهم لمواد خالده، يعني ما عندها حتى شي افي خايب على البشره ديالك. كتحولهم لواحد لا رياكسيون كتولي ماده خالده ما كتعطيك حتى شي افي على البشره ديالك. دونك دوكو ما كتكونش عندها ان ايفي نوسيف. كاين عاوتاني لي زيكرون مينيرو اللي قلت لكم هادو نفترضوا على ان هذا المربع الاحمر المربع اللي كيبان لكم هنا هو ان ايكرون مينيرال، داير لا كريم اباز ديكرون مينيرال. ملي كتضرب فيه اشعه الشمس داير بحال المرايه، تضرب فيه وترجع تضرب فيه وترجع، ما كاين ما تيدير والو، تضرب فيه وترجع. تفهموا هاد لي دو تيب سي بون. Alors on passe alors. هادو لي ديفيرون زيكرون كون تروف سور لي ماشي الكميه ديال الكوميرسيال، الكميه ديال الماده باش نصور. داكور ليكرون مينيرو لي زيكرون مينيرو غادي تروفي كيكون مكتوبين فيه ديوكسيد دو تيتان، ميكا، اوكسيد دو زنك، كتلقاو لا كومبوزيسيون هذاك ليكرون مينيرال. هادوك اللي مصوبين بلي فيلتر شيميك كتلقاو بحال هادشي باستول، سينامات، دي في ام، تيلوزور ام. المهم حنا بغينا نقولوا لكم بان كاين في هاد لي فيلتر شيميك شي وحدين اللي تحيدوا، يعني خصكم تردوا بالكم ملي تشوفوا بحال هادشي ما فيها باش تدخلوا شي نهار في الانترنت باش تكونوا تحطوا راسكم في هاد المسائل وصافي غير راسكم. كاين دي زيكرون دي فيلتر شيميك باردون اللي تحيدوا اللي عطاو دي مشاكل دي زاليرجي دي فوتو اليرجي، يعني ملي تيديروهم الناس تتعرضوا للشمس تيبداو يحكوا تتنفخوا تتولي حميره وداكشي. هاد من بينهم باغ اكزومبل البنزوفينون تحيد، واحد لو تيب ديال لي سينامات هو تحيد. كاين بزاف ديال الوحدين اللي تحيدوا ليهم تيعطيونا مشاكل. دايوغ سي بور سا كو حنا اون ا ديسيدي dernièrement de changer notre gamme نبدلوا هاد لي فيلتر باش نحيدوا هذوك اللي تيعطيو لاليرجي. انا نشوفهم tout à l'heure. alors avant de savoir شنو الجديد في لا غام ديالنا ما فيها باس نكونوا عارفين شنو تيكون مكتوب في ان توب نورمال ديال une crème solaire، نبداو نعرفوا نقراوها شنو هو هاد لو توب. On va par exemple parler بعدا نفسروا شنو هي par exemple SPF. عرفتوا شنو هي SPF؟
L'anglais, Sun Protection Factor. C'est le facteur de protection solaire. C'est l'indice de protection, c'est l'indice de protection. Le SPF, il y a 90, 50, 30, 10, 15, هذا هو le SPF. يعني اللي تلقاوه مكتوب كل ما طلع ال SPF كل ما كانت حماية أقل ولا أكثر؟ أكثر. exactement. كل ما طلع ال SPF كل ما كانت حماية أكثر. ثاني حاجة لا كلاس دو بروتيكسيون، كنبداو نلقاو بحال دابا في الكريم سولير مكتوبة haute protection, moyenne protection, faible protection. هذوما لي كلاس، كاين 4 ديال لي كلاس. Faible, moyenne, haute ou la très haute. Et tout dépend de la nature de la peau, de la couleur de la peau. Une personne اللي سمرا فيها faible protection لأن أصلا لا ميلانين ديالها معاوناها. Une personne اللي rousse يعني بيضاء وفيها لي بوان روسور، هذه أبو خابي شنو نعطيها؟ Très haute protection, exactement. Une personne اللي بيضاء صافي نعطيها haute protection. Une personne اللي شوية ما بين سمراء وما بين بيضاء نعطيها moyenne. D'accord؟ باش ندير خاطر كلشي. Alors كتلقاو عاوتاني في لي برودوي مكتوب فوتوستابل. فوتوستابل تيقولوا فوتوستابل، حنا خصنا نفهموا شنو هي الفوتوستابل. فوتوستابل لأن شنو وقع؟ هاد لي فيلتر اللي كيكونوا قبايله كيميائيين لي فيلتر شيميك، مرات كنديرو ان فيلتر ملي تنتعرضوا للشمس شنو تيوقع لهم؟ تيبداو ما تيبقاش عندهم ان افيك، ملي تتعرض للشمس تيتحيد ليفيك، يعني ما عندوش une stabilité عند التعرض لأشعة الشمس. فوتو relativement au rayon solaire. فوتو جات من rayon solaire يعني من الأشعة. وستابل يعني ستابل مستقر. فوتوستابل ان برودوي فوتوستابل يعني ملي كندير بحال دابا انا خارجه دايره SPF 90 IP 90 باغ اكزومبل indice de protection 90 غنتعرض لأشعة الشمس ملي غيجيو يقيسوا ليا الا ما كانش فوتوستابل غيلقاو عندي غير 40 ما بقاش 90 قلات. الا كان فوتوستابل ملي كنتعرض كتبقى 90. هذه هي فوتوستابل، مهم جدا على ان الفلتر الشيميك يكون فوتوستابل. الا ما كانش فوتوستابل بحال ما درنا والو. داكوغ. الوغ حاجه اخرى لا كرونوستابيليتي، كاينين دي برودوي في الاسواق مكتوبه فيهم كرونوستابل. كرونوستابل كرونو اللي كتلقاوها في الاول اللي ريلاتيفمون او طون، يعني ملي كديرو كيدوم على الاقل ساعتين. داكوغ. يعني الا دابا درت اي بي 90 ومن بعد ساعتين عاوتاني خديتو ليا القياس غتلقاو عاوتاني 90 ماشي غيلقاوهم مخليه مع الوقت. وكاين سورتو اللي كتلقايها فيها لي كريم كلشي ريزيستالو، توت لي كريم ريزيستالو. الوغ لا ريزيستونسالو شنو هي؟ لا ريزيستونسالو هي بحال دابا ملي كنديرو اون كريم وتنمشيو بحال دابا يا اما نعومو يا اما نمشيو نلعبو الكره ولا التنس وتنعرفو واش هاد البرودوي تيبقى عنده ليفي. سي لا اون ا اسيي دافوار دي برودوي اللي كيريزيستالو، يعني واخا نلعب واخا نعرف واخا نمشي نعوم واخا كلشي هذاك البرودوي غادي يبقى عليا وغادي يبقى ليفي ديالو الا كنت دايره 90 تبقى ليا 90. داكوغ. دابا اون باس لهاد البرودوي كومون يلي. في الاول في الفوق كتكون مكتوبه SPF 30 ولا 50 ولا 90، تحت منها تيكتبوا لا كلاس دو بروتيكسيون تري هوت موين فيبل وهذا، تحت منها عاوتاني تيكتبوا UVA. لاحظوا بان UVA بداو تيكتبوها لان شحال هادي ما كانوش مسوقين ليها. UVA كانوا تيقولوا بون ما تدير لنا حتى شي افي. الوغ دابا غنجبدوا على كريم اباز دو فيلتر شيميك ضد الUVA. مهمه هادي UVA الا ما كانتش بحال اللي ما كاين ماشي سي با كريم سولير بحال غير نوض غالي كوموند. الوغ سون فيلتر شيميك كتكتبوا يا اما كتلقاو مكتوب يا اما اباز ديكرون مينيرال ولا اباز دو فيلتر شيميك، واحد فيهم. Peau sensible, généralement qui colle pour les peaux sensibles, résiste à l'eau comme je vous ai dit tout à l'heure, ou le تحتيكسبول hypoallergénique, ça veut dire que ما تيديرش l'allergie. C'est bon? هذا الشروط اللي خصها تكون في ان écran. هادشي خصو يكون، الا ما كانش سي با ان écran au vrai sens du terme. سي با زعما سي با اون vraie crème solaire. هاد الشروط خصها حيت هادو اللي كنقول لكم سي با moi qui les ai inventés. C'est des normes européennes qu'on est en train de respecter. C'est la société française ديال هادشي هي اللي دارت هاد لي normes que toutes les sociétés dermocosmétiques doivent respecter. Mais sans filtre chimique, parfois, كاينين دي filtres chimiques. Oui, on a plus qu'un exemple. قبيله un exemple. Ça se peut يكون, ça se peut ما يكونش. هذا un exemple. نبتدي par exemple هنا هي مكتوبه هنايا. Ici par exemple la formule ne contient pas de filtre chimique mais uniquement un ou deux écrans minéraux. D'accord? C'est pour ça comme je vous ai dit, uriage, قرات على انها تبدل le contenu ديال les crèmes solaires ديالها. قرات تبدلهم علاش؟ parce que dernièrement tellement il y a eu des photoallergies à cause de l'octocrylène.
Alors, pourquoi déjà on a enlevé l'octocrylène? L'octocrylène, on l'a enlevé parce que ça a des cas d'allergie. Des crèmes solaires qui ont l'octocrylène. L'octocrylène, c'est un filtre chimique. Un des filtres chimiques les موجودين. كيديروهم عليهم تيمشيو يتعرضوا للشمس تيديروا une allergie comme vous voyez sur la photo. جينا حنا فكرنا قلنا بيسكو هاد لوكتوكريلين تيدير المشاكل راه نحيدو. وباش نتاكدوا على اننا حيدنا كاع المشاكل كاملين باش نتاكدوا على ان حيدنا كاع المشاكل كاملين حنا كاع قللنا كاع من لو نومبر ديال لي فيلتر شيميك اللي كاين. Je suis sûre que si vous vous amusez à voir le nombre de filtres, vous m'arrêtez. Je suis sûre que sur le marché, vous allez trouver le marché qui a des crèmes solaires qui ont 5 filtres chimiques. Même 5 le font. 5, 6, 7, 8, 10. Les filtres chimiques qui ont l'allergie, on va réduire le nombre. غنحيدوا l'octocrylène وحنا الاولين والوحيدين دابا pour le moment اللي عندنا que de 3 filtres chimiques 3 منهم BMDN هاد لي 3 filtres chimiques BMDN تينوزور M وتيتريازون مهم هاد لي 3 ما تيديروش دي فوتو الرجي فيهم 3 on est les seuls je dis bien les seuls مازال حتى واحد دابا مازال ما عاوتاني دار بحالنا 3 On est les seuls, sans parabènes, sans alcool, sans octocrylène. Voilà une réponse au plus. Voilà, donc on s'est dit, voilà, on protège une personne. D'accord? La personne va dire, elle va se protéger contre les rayons UVA et UVB. Ok, c'est bon. قلنا en même temps كتبقى راسها من الاشعه ديال الشمس علاش لا بيرسون تتكون ملي كتتعرض للشمس تنقص ليها الماء ديالها ديال الداز ديالها دايوغ اونتر سي بور سا كو كنقول لهم شربوا الماء وداكشي وداكشي قلنا بما انها كتعرض لا بيرسون كينقص ليها الماء حتى من الجلده ديالها غنعطيوها شي حاجه بور ايغراتي اون ميم طون لا بو ديالها شنو هي الحاجه اللي غنعطيو هما les aquaspongines avec l'eau thermale du riage. Comme je vous l'ai dit tout à l'heure, l'eau thermale du riage est hydratante. Venez à l'aquaspongine, comme ça on est sûr qu'on va hydrater à 100% la peau de la personne. Donc aquaspongine et eau thermale du riage, c'est pour hydrater au maximum. La personne mais en même temps elle hydrate. Mais ثالث حاجه فكرنا فيها هي ان لا بيرسون شتي وقع عليها يمكن تعرض للشيخوخه المبكره اللي كتعرض لاشعه الشمس. قلنا انا نعاونوها بشي حاجه بشي مركب. هذا المركب يكون حاجز ديالها ما بين الاشعه ديال الشمس وما بين الخلايا اللي داخل يمكن لها تخسر لابين ديالها. فكرنا ثلاثه ديال الحوايج فيتامين او فيتامين سي ولو تيرمال دو رياج كلهم معروف عليهم سو سون دي زونتي اوكسيدون كوم اون ابيل دي زونتي اوكسيدون. هاد لي زونتي اوكسيدون تيديروا حاجز ما تيخليوش الشمس تقيت الخلايا ديالنا دونك تقيت الادين ديالنا وتخسر لنا الادين ونتعرضوا لدي كونسير كوتاني. D'accord? Voilà, la gamme elle est comme suit. Elle a des photoprotecteurs avec des filtres chimiques, les colons de l'orange, ou des photoprotecteurs avec des filtres minéraux. Alors le premier miroir à base de filtres chimiques, c'est le baryéthane. Baryéthane, comme a dit le monsieur, c'est quoi monsieur? Le baryéthane c'est C'est la barrière contre le soleil. C'est exactement ça. Barrière contre le soleil, hyacine. Baryéthane, SPF 50, crème avec parfum. Pour les gens qui aiment le parfum. On a aussi le SPF 50 crème sans parfum. Pour les gens qui n'aiment pas le parfum. Tout à l'heure, je vais vous dire l'indication de chacun. On a aussi le baryéthane SPF 50 plus crème teintée dorée ou la crème teintée claire. Selon la teinte que cherche la personne. Et pour les crèmes, les photoprotecteurs minéraux, on vous a choisi le SPF 50 plus crème minérale. La crème minérale, elle n'a rien. Elle fait colcher. La crème minérale, elle baryéthane, crème SPF 50 crème minérale. Alors, pour les واحد كاش كيصلح. Baryéthane SPF 50 plus crème. Là, je réfléchis, une personne normale, avec parfum. Une personne normale, elle veut une photoprotection. عادية ما عندها حتى شي مشكل ديال لابو ديالها، بغات غير تحمي راسها من الشمس. نقدروا نعطيوها باغييثان SPF 50 كريم، ما كاين مشكل. سون بارفان اش غيطلع لينا؟
Exactement, les peaux sensibles. Les peaux sensibles et les peaux des enfants. Les enfants supérieurs à 4 ans. Un enfant avec un âge supérieur à 4 ans, ما حسوش le parfum. من الأحسن. Donc, Barista SPF 50+, sans parfum. D'accord? Il y a aussi la crème teintée dorée et la crème teintée claire. À votre avis, elle a une crème teintée? Il y a une personne qui est normale, qui a un fond de teint sous forme de photoprotecteur. Ou il y a une personne qui a une حبيبة. تعرفونا حنا شي حاجة صغيرة كنغنضروها. حبيبة, petite cicatrice ولا شي حاجة. C'est pour camoufler, pour cacher un peu. Alors, la crème minérale, très bien, la femme enceinte, exactement, quoi d'autre? Enfants de quel âge? Moins de 4 ans, exactement. Les enfants moins de 4 ans alors, on a une crème minérale. Et pour les gens, il y a des médicaments, des antibiotiques, des antidépresseurs, des médicaments, les médicaments qui font le chimch. La crème minérale, mais la crème à base de filtre chimique. Et les gens qui ont des médicaments, les personnes qui ont des médicaments photosensibilisants. Des médicaments photosensibilisants, mais on la crème minérale. Voilà. Alors, c'était juste une étude qu'on avait fait avec Uriage. On voulait voir les qui sont le parc. واش عندهم الثقافه ديال الباراسول، ثقافه الحوايج، ثقافه ديال الوقايه بالنظر. لاحظنا بان من 10 حتى ل 4 وتقول شي واحد كطيح عليه على انه شوف شحال الناس كيوليو مع بعدا من 10 الناس قلال ومع 12 و3 اللي فين كاين الخطا اكثر عاد تيزادوا الناس وعاد ما تيلبسوش ما تيديروش الباراسول وعاد ما تيلبسوش الحوايج وعاد ما تيديروش النظر بحال يكون وصلهم شي واحد. Alors justement, pour donner conseil aux gens, vous qui donnez les conseils, les bons conseils, s'il vous plaît, donnez ces conseils-là. Demandez aux gens de ne pas s'exposer entre 11h et 16h. Demandez aux gens de ne pas exposer leurs enfants, qui comme le sable, au moins, le psaume حويجات, ou le psaume un chapeau, des lunettes, avec bien sûr la crème minérale, qui inférieure à 4 ans, à variété SPF 50+, son parfum si supérieur à 4 ans, comme je vous l'ai dit. Alors, نحاول عاوتاني بان هاد لا كريم ما تبقاش حياته كامله الا دارها مره خصو يديرها كل ساعتين تو طابي نورمال ما كاين حتى شي كريم اللي دارتيها تبقى النهار كامل ولا يومين ولا 3 ايام. Alors madame, je vais vous parler, je ne veux pas citer les noms, on a fait des études, enfin c'est pas moi qui a fait des études, c'est des gens, les grands chercheurs ont fait des études dans ce sens-là. Et puis, qu'est-ce qu'ils ont trouvé? Ils ont trouvé que qu'il y a effectivement des crèmes qui couvrent toute la journée, mais ces crèmes-là, ils vont te protéger rien que contre un seul type de cancer, ce qu'on appelle les cancers, les carcinomes cellulaires et les kératoses actiniques. C'est le type de cancer. أما الميلانوما ما تلقاش فهمتي؟ يعني اللهم تاخذي شي حاجه كل ساعتين تجوز في الوقايه عندك 100%. Voilà, je vais sélectionner le type de cancer que je vais. C'est vraiment non éthique. Voilà, donc boire abondamment aussi, s'il vous plaît. Demandez-leur de boire abondamment d'eau parce que vous m'avez dit. Voilà, donc ça c'était Baristan. نبغي نزيدكم واحد الحاجه مهمه هي ان إيزياك après إيزياك SPF 50 تعرفوها جو crois كلكم كاينه ديجا. إيزياك on l'a adapté avec la gamme de Baristan. حتى هي نقصنا منها le nombre de filtres ولا فيها غير 3 filtres. Donc vous voyez ici ولا فيها غير 3 filtres حتى هما la même chose. زدنا فيها شويه ديال لا glycérine ولو thermal d'Uriage كانت فيها pour l'hydratation. Je n'ai fait l'extrait de